السلام عليكم، مرحبا بكم معنا toujours جديد مع سيدي مولاي. الخطرة العكري او بابريكا. هذاك بابريكا كاين بزاف يغلطوا، يقول لك بابريكا يحسب له الحار. بابريكا كاين paprika doux معناتها حلو، وكاين بابريكا حار، وكاين بابريكا موس اللي يجي بيناتهم في الوسط، ni حار ni حلو. هادو ما بين ثلاثة متوفرين عندنا في المحلات تاعنا. بحال اليوم نهضر لكم على واحد paprika algérien 100% جزائري 100%. بابريكا تاعنا حلوه. اروح تشوف انا، شوف شوف، الله يبارك. هذا ريحه الفلفل الحلو، parce que بزاف ناس جربوه. حنا toujours قبل ما نخرجوا épice نمدوا للناس يجربوه. جربوه، ما كاش اللي ما جربوش وقال لك زعما ماشي مليح. la plupart مع 99% كاع قال لك top. نشكرهم على كل حال. هذا راه متوفر في جميع محلات تاعنا وثاني في الموقع www.sidimoulay.com.